الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. حياكم الله إخواني الكرام. في هذه الصوتية أعود مرة أخرى لفتح ملف صفحة الإرهاب والفوضى والفتن مدخل نيوز، وفي كل مرة أدعم ما أقوله من هذه الأوصاف والأحكام بالأدلة. وأنا مش بالضرورة أني نبين لما أتكلم عن فلان أو عن جماعة من الناس، مش بالضرورة أني أخرج كل ما عندي أو أني نسجل لك صوتية فيها 4 ساعات لتقتنع بما أقول. يا أخي خليك صابر معي، لكن أنا أضمن لك شيئا، أني كل ما خرج لك دليل أن نكون على قناعة بأن هذا الدليل يكفيك ويكفي كل عاقل للحكم على هذا الرجل أو هذه الجماعة بما ذكرته في بياني. لكن لا بأس أن أذكر في كل مرة شيئا مما عندي، وأن الغرض من هذا أن يسكت هؤلاء وأن يحجموا عن هذا الفساد والإفساد، وليس الغرض كما قلت أن أحرض عليهم. وبما أنهم الآن مصرين على مواصلة نشر الأفكار الهدامة ونشر المعتقدات الإرهابية، لا بأس أن أختم مقدمتي. يعني كل ما ذكرته عن هذه الصفحة هي مقدمة فقط، وحتى هذه الحقائق التي سأنشرها اليوم لا أقول بأنني دخلت في الموضوع، وإنما أجعلها في ختام المقدمة. أما الموضوع في حد ذاته فسيكون لشأن آخر مع هؤلاء. الحاصل أن هذه الصفحة لم تجد إلا هذا المنفذ لتنشر أفكارها الإرهابية في المجتمع الجزائري. هذه الصفحة لها ثارات قديمة مع السلفيين، عارفين بأنه مشروعهم التدميري كسر على صخرة السلفيين. اليوم جاتهم الفرصة، لا سيما بعد الفرقة التي وقعت بين السلفيين، جاتهم فرصة لينتقموا منهم. وأنا أركز تحذيري من هؤلاء على هذه النقطة، ألا وهي أن هؤلاء لا فائدة لهم في حرب الشيخ ربيع ولا حرب المداخلة إلا نشر أفكارهم الإرهابية، لأنهم مش فقط يخالفون الشيخ ربيع أو المداخلة أو السلفيين في مسائل من أجلها أنشأوا صفحتهم، لا أبدا. هم في الأساس يخالفون الشعب الجزائري، يخالفون الدولة. كل من يعارض هؤلاء في فكرهم الإفسادي فهو مدخلي وهو سلفي وهو وهابي وقل ما شئت. وبحكم أن هذه الألفاظ قد عرف أكثر الناس معناها الحقيقي، أقصد الوهابية والسلفي وكذا، اليوم اخترعوا هذا المصطلح الجديد واستثمروا في جهل الناس أولا بحقيقة هذا المصطلح، وكذلك استثمروا في جهلهم بمكانة العلامة الشيخ ربيع المدخلي. الشاهد، سأذكر شيئا مما عندي في هذه الصوتية لأؤكد به هذه الحقائق التي ذكرتها. أمامكم الآن هذا المنشور الذي كتبته هذه الصفحة في أيام الحملة الانتخابية لتدركوا حقيقة موقف هؤلاء من الرئيس ومن الدولة. انطلاق الحملة المدخلية لدعم المترشح عبد المجيد تبون. الانتخابات حرام ومن وسائل الديمقراطية الكفرية. انتبهوا، الشاهد من كل هذا، لكن المشاركة في الحملة الانتخابية للترويج لبقايا بوتفليقة واجب شرعي. يستهزئون بالسلفيين، لكن الشاهد كما قلت، انظروا لتوصيفهم للرئيس، انظروا إلى هذه الطعنة الخبيثة في الرئيس وفقه الله. الحملة الانتخابية للترويج لبقايا بوتفليقة. الآن السامع يدرك جيدا مصدر هذه التهمة، وهي قناة المغاربية وفلول جبهة الإنقاذ وكذلك التكفيريين، هم من يقول ويعتقد في الرئيس. وكل المنظومة الحاكمة الآن يعتقدون في أنها لا بد من إنشاء حراك وثورة جديدة لخلع هذه العصابة. وحتى لا يقال بأنهم قالوا هذا الكلام قبل ترشح الرئيس، قبل أن يصير رئيسا للبلاد، أنقل لكم منشورا آخر هو أمامكم الآن. في تلك الأيام التي مرض فيها الرئيس وأكثر الشعب كانوا في حيرة على رئيسهم، هكذا كانت تكتب هذه العصابة: بعد غياب لمدة 2 شهرين كاملين، عبد المجيد تبون يظهر في تسجيل صوتي: آن للذين كادوا أن يموتوا موتة جاهلية، آن لهم أن يزيلوا ثوب الحداد ويخرجوا للناس فقد زالت الغمة. انظروا إلى الهاشتاج طلة ولي الأمر البهية. تهكم صريح بالرئيس وفقه الله تعالى. نعم، عندما أقول بأن هؤلاء من بقايا الحزب المحظور ومن جماعات التكفير لا أتكلم هكذا من غير دليل. أخرج في كل مرة دليلا أو دليلين، لأن على قناعة أنه فيها كفاية لكل عاقل، وكذلك رحمة بهؤلاء. أنا كنت ظنهم أعقل مما ظهروا عليه اليوم. يعني مجرد خرج لك شيء أو 2 خلاص أحب الصفحة تاعك وما زيدش الدور، لكن للأسف هم يصرون على المواصلة، وكأنهم، بل أجزم الآن أنهم لا يعلمون شيئا عن الحقائق التي سأنشرها لاحقا بإذن الله، والله المستعان. الخلاصة أنه بعدما تبين لنا في صوتية سابقة أن خصومة هؤلاء
أولا هي مع العلماء الكبار وليست مع الشيخ ربيع ولا مع من يحب الشيخ ربيع. الآن تبين الآن تأكد أن خصومتهم كذلك مع الدولة ومع ولاة الأمور، وهذا هو الغرض من بيان حال هذه الصفحة حتى لا ينخدع بها الناس. الآن مشكلتكم مع العلماء الكبار ابن باز والألباني والعثيمين، مشكلتكم مع الدولة ومع الجيش. إذن لماذا تفتحون صفحة باسم مدخل نيوز؟ لماذا لم تفتحوا صفحة باسم تبون نيوز أو شنقريحة نيوز؟ لماذا لم تفتحوا الصفحة كما قلت سابقا باسم ابن باز نيوز، الفوزان نيوز، الألباني نيوز؟ أيها الأوغاد، أيها الجبناء، قولوا الآن أنه يحرض علينا، وليقول لها أصحابكم كذلك من الجماعات الأخرى. اليوم تتأكدوا بأن كل ما ذكرته سابقا لا يعد تحريضا لا من قريب ولا من بعيد. اليوم تشوفوا معنى التحريض، عقولكم الصغيرة اليوم تعرف بلي مرابط من قبل ما كانش يحرض أبدا، وحتى ما ذكرته اليوم والله ما عنده علاقة مع التحريض. كل هذا رحمة بكم، وما هو قادم أشد، وإن شاء الله نلتقي في لقاء قريب. السلام عليكم ورحمة الله.